قناة الدراما المغربية. وتيلا بلال علي العظيم. يا سيدة يا فاطمة راه كتولد والولادة ديالها جات صعيبة والوالدة قالت لها ولد خاصك تكون في جنبها. يلا سير براسك. يلا كواش قال لي؟ قال لي المرأة عندها تتولد. لما الجنود كيولدوا السيد الذي كيسخر ليه الله نزل تمارا نزل.
حنا هنا الخوت ما جيناش باش نلعبو، راه جينا باش نخدمو. وديروا لي فلوسكم، الكبانيه ديالنا راه خدت هذا المشروع بزباله ديال الفلوس، وهذا المشروع جا حتى للدوار ديالكم. انما كيخصكم تعرفوا واحد القضيه، راه كاينين شي وحدين هنا معاكم اللي ما غاديش يكملوا معنا الخدمه، حدهم هاد الجبل ومن بعد الله يهنيهم. ياك العرق ديالكم كتخلصوا عليه؟ ها؟ ياك حتى واحد منكم ما كيتجمل علينا؟ ايوا شنو؟ وها السي جلول ها هو، ملي خصاتو شي حاجه ولا بغا شي حاجه ها هو يتصل به. هادي راه خديمه جابها لكم الله، ارزق جابوا لكم الله حتى لعندكم. الخدمه راه مدروكه عليها الوقت، وخدموا بالمعقول. هذا راه رزيق جابوا لكم الله حتى لبين يديكم، وكونوا رجال. واش المعقول؟ ما هو هذا؟ ويلي سنين هادي والحركة واقفة في الدوار وبزاف، وراه ما درا واللي بغى يقضي حاجة راه هذا هو الوقت. واك وجلول واش بغيتو الحق؟ ما داكشي اللي قال حميدة ما فيه ما يتعب، صار ما فيه ما يتعب. الله أكبر والله العظيم إلا خلعتني ملي جبدت السبسي، عرفتي بدات تنطر شي نطرات والله ما تقول غير ديال شي واحد مبلينيت. هي مبلياش تبان لك السبسي، شتي انا هذيك تامي والله تضربت معايا الشراب قسم بالله شتي غسلي قسم بالله. شوف كنا في واحد العرس سيدي تقاد علينا الشراب، دارت بحال هكا قالت لي شوف فهموني ما كاينش اللي غادي يعتقني من غيرك، وخرجت في هذاك الليل تعرف انا ما نبرت لها في عصير شريحه. عيني تاتا راك صقعنيت عرفتي تقلبت الليل كله ما حيداتش من فوق القاعده بحال العوده كدرت هو عاود النبي كل عمر انت لاجي شوف العمر اه عمر واش هادشي كاين في المحيا والله ما كاين ما حتى من الخبز اعطيه الخبز اه هو بدا رجع عمر يارك معقول هذا في الخبز جلول انا غادي ننزل الغار ها سمعتيش قال لي ما هو جلول اللي بغى شي حاجه يمشي عند جلول، حلا غير جلول اللي كاين في الدوار حيانه الدام، ولا كنمشي جلول كاع ما نضرب حساب الحمد لله نبقاو حنا جالسين بحالكم ربعين يدينا ياك راه سلك مزيان الشيء اللي كيضرك في راسك كامل راه خالي عليه نزل خلي وين يا خالكوك انا راني معاك معايا بز منك سمعتي ولا دابا في الدينا حنا مع حميده وشاف حاله شكون اللي غيديروا شاف شانطي بلاصتو واحد فينا انا ولا انت ما عرفتش ونوض حيد عليا نوض قضي الغرض سير كون انت دريس هذا فين مشى؟ ما تداش فيه دبر راسو مشي فين بغا الواحد خصو يحضر راسو معاه الله يهديك جلول اخف فيك النفس وكل واحد يدبر راسو هذا خدمة اللي ما وقفناش عليها راه غادي تخلع على هاد الدوار اجل
هادو انت كيف عندنا خدمة عندكم؟ مزيان. وفين وصلتوا؟ كملنا لداخل. دخلت شوف إلا بغيتي. تبارك الله عليكم. يا بسم الله. ولا انت اللي ما درتي داكشي اللي قلت لك؟ راه داكشي اللي قلتي لي درته. ايه باينه درتي داكشي اللي قلت لك باينه. تونس بيتكم الليل كله وانتم فايقين. ماشي غير هو اللي بيتنا فايقين، تجلل هادي شحال ما بقاش كيجي الناس. ايوا بنيتي الراجل راه خصك تشدي معاه الخاطر بحالو بحال الدري الصغير. مو حليمة هاد الدوار صعيب وجلول ما كيسمحش في حقه. ايه والله يدير لي فيها الخير. على ما حكى لي دريس الصداع نايض على هاد الخدمة اللي عطاها الله لهاد الدوار اللي ما كان كلا كيكسب ولا يعلم. ويني ويني العويلة تحلنا ويني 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 ويني. هاد الخدمة جابت لينا الصداع أكثر من الفايدة، وأنا خايفة خايفة محلمة على هاد الدري. ترى وليدنا كاملين، ترى وليدنا ترى الروح والعقل هذا وين على وليد. وديكوني معاتكم الثقة كفي خير شركم، لكن من وصلت القضية الفعل ولاد الكلاب. من هذا؟ شتي انت؟ عاد نخلي ضربة
غادي نعطيك واحد القتله عمر شي كلب ما حلم بها نهار الصبح. جلول اللي كان فيكم راجل وقف وريني حنتي نتي. شكون دابا سي جلول؟ هجم علينا شنو زاد؟ قلتينا ولاد الناس بغيتي تهدى علينا؟ حقرة كبيرة هذه والله إلا حقرة. ولا عمرني ما هديت شي واحد. الكلب كاين بعليا وكنقول لي الله يرحم الوالدين. شو مالك يا جلول؟ الله يلاه شو مالك؟ حنا راه ولاد العم وقبيلة وحدة ودوار واحد. قلت الله اوا عباس سول البارح اش قلت لي؟ اش قلت لك دخلنا عليك والله إلا ما قول مالك تقول؟ سرت لعم أقرأت قرر اللي ولدك نوض نوض إلى كتير رجل الدوار كله كيسمع ولحتى نفرش فيك عباد الله. اللهم مشيتي تنحرمك من نعمة البصر نخليك تفتف في الدنيا وسير. جلو الله يدي ما يديك الجلو قران شافك هكا كاع ما يقول زاد عندك ولد. دابا ملي غايجي هاد الولد للدنيا ما غاديش نبقى مغوبش ما غاديش نتقلق. كاينه هاد الهضره ولا لا؟ ما خلاونيش فاطمه ما خلاونيش. عاوتاني الخدمه قلت لك ما ديهاش فيهم خليهم في اتساع خليك بعيد غير كتشوف. هادشي اللي درت بعد ما زادوا زعموا عليا بغاو يعميوني قدر الناسهم كلهم بدوحدة. واش هاد الهضرة؟ انت درتي ولادك عاد غادي تنوض راسك في اللي سهولي ما يسواش. ما بقيت عارف واش غندير. ما دير حتى حاجة فكر غير فينا في ولدنا كيفاش غنربيوه كيفاش غنكبروه. شوف كي داير شوف شحال زيوني شوف عويناتو شحال زيوني على عويناتي على ميناتك. خليني انا نقول هاد الهضره. انت ما كتعرفش تهضر ولكن حنين وقلبك بيض. انت حشمتي قلبي عويناتي. واش هذا ولد الغوات؟ واش نوع وجد راسك الغوات والصداع والصهير والفياق؟ لا لا انا موجد راسي لكل شيء غير يكون راجل. معلوم راجل بحال الدم.
سمحي لي ام حليمة عدبسك معايا بزاف. تقولي شكاك ما كنتي براني عليا، راكي بحال بنتي. جلل تاهو بحال ولدي دريس، وواحد الوليد زوين تاهو على زوينات وتاهو وليدي. ايوا ماشي براني. فين هو جلول؟ راه يدير الصواب مع الناس. سنان سربيو سربيو باش مش نشوفو دوك العيالات. وقرها نقار كبير عدي انا غير بنيتي. اشنو ندخلو؟ فين بغيت ندخل؟ عرض عليك شي حد؟ عبرك شي حد؟ ويلي راه الدوار كله معروض. واشنو نشتو اليوم الحفلة؟ والحفلة راه مشتة من عند الله. السيد مخلي الشيخات وجايب لنا المسمعين. شنو ما كاين شيخات؟ لا ما فخباركش. كان هذا هو السبب ناقص. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة، حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الو وليد الو وليد اجدواك معايا، الو وليد الو وليد اجدواك معايا. صابي عينيك شحال جات عليك الو وليد اجدواك معايا. بارك فاطمة، ماشي حيت وليت شاف غادي نبدل لباسي؟ لا واه هذا يوم ماشي بحال ليامات الاخرين، هذا راه نهار كبير. خلينا بعدا غير نقولوا بسم الله. وهي ما بغيتينيش نفرح بك. وغادا تفرحي بيا غير اليوم. غادي نفرح بك اليوم وغدا.
الله يبارك فيك. الله يكمل بخير. الله يبارك فيك. ايه تلات بين الايام تولوا الشمايد ديري علينا شافات بحال الشمايد. والخدمه خاصها الرجال هادي. مالك شتيني ما راجلش؟ انت راجل. يلا معايا نوريك فين كاين الرجال. Thank you.
جلول قال لي خصني نزيد وليد اخر. ايوا ما فيها باس عملتي سيدي احمد تبارك الله راه داك كبر وهذه هي الوقيته. لا امي حليمه خاصني نخلي جلول يتبت راسو في الخدمه ويرسي راسو ومن بعد يحن الله. ايوا بنيتي الوليدات راه كلها يتزاد برزقهم. ما عرفتش شكون اللي قتل الراجل.
السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا ادريس، تفضل. كيف ماشي عامل؟ والحمد لله. ايوا كاين شي مقضيه لك على القضيه ديال المرحوم جلول؟ ادريس المرحوم الله يرحمه. ولكن نعم الموت ديال جلول راه ماشي عاديه. ياكس اسمع ادريس، حنا راه تنديروا خدمتنا، واش بغيتي نبداو نشدوا في عباد الله بلا قانون؟ لا نعم بس. ايه راه خاصنا حجه، وزايد الناس ديال الدوار كلهم عارفين ادريس مات انتحر على حساب الحجاج اللي عندنا والامر اللي فعلوا الطريقه باش مات تبين لي انتحر. ولكن عباس ما عنده حتى شي سبب علاش غادي ينتحر، امال الدوار كلهم كيعرفوا باللي جلول عنده بزاف ديال العديان. دريس انا تنتكلم لك على الحجاج. اسمع دريس، جلول راه ولد الدوار ولقا نعرف اللي قتلو راه ما رحموش. قول لي مهمتك شي حاجة، مالك من نهار ما تبك ما بقيتش كدوي؟ إلا بقيتي في هاد الدوار غادي تضيع، وانت بوحدك اللي بقيتي لي في هاد الدنيا. غادي نصيفطك المدينة عند خالتك. زوجك في امي ما عارك مع سيدي حمد. ارتاحي اختي فاطمه، بحال راه معاك، راه غنديرو بين عينينا بحال بحال واحد من ولادي. صافي ارتاح شومي ما كعرفش. اصبر اختي فاطمه، وراك حيد الغضب اللي معاك بقيت تغطيه. ارتاحي اختي فاطمه، ما تخميش. ما غتبقاش بزاف، غير شويه ورجع لينا. عفوا ولدي. الا غبتي وليدي غنهار راه بزاف، ورد بال براسك المدينه راه غول. وما تنساش الدوار وبلاد جدودك وباك. ها صافي ولدي، انت غادي مع خالتك وما تخافش، راه هي بحالي. وهضر معايا، قول لي شي حاجه قبل ما تمشي. نبقى معاك. Oh, my God.
الله يرحمه كان من خيرة الرجال، كان رجل ونعم الرجل، مات موتة مجهولة الله يعلم بها، ولكن هذا راه ما يمنعش باش الحفير يبقى غادي. عرفتوا علاش؟ لأن كل واحد فيكم مسؤول على عائلة، وهاد العائلة كيخصها تعيش، وباش تعيش بالخدمة. أنا غادي نبقى معكم هنا شي يامات حتى نشوف شكون اللي غادي نعملو في محل ديال جلول، أما مراتو أنا غادي نتكلف بها. الخدمة راه كيخصها تبقى غادية كيف كانت، وقد ما خدمتو كتر قد ما الأجرة تزاد كتر. والله يعاونكم وكونوا على بال. يا انت وليدي انا وقتك وصلت ودي الله يهديك اش من نومتكم انا وقتكم اللهم درتي شي حاجه راسك لقدالك شي واحد في هذا الزمان. الله يهديك يا عندك اخي غير تقضي الغرض وتقلب عليا وجهك. عباس تقلب وجهك، احنا مشاركين الطعام ومشاركين قتيله كاع. كاينه الزعميده كاينه لا كاينه انا غادي نقولها ليها واللي لها ليها فاطمه واش تجوجي بيا على سنه الله ورسوله. انا فاطمه بغيت الدياب اللي في هذه القريه باغي نحرسك منهم، باغي نتزوج بيك واخا انا مجوج ولكن شرعت انا اربعه، واش تقبل ولا ما تقبلش شيء. المهم انا فاذا عزمت فتوكل على الله. صافي انا جيت نقول لك جوج كلمات ونمشي في حالي. لاله فاطمه الله يسمعنا كلام الخير. كل خير ان شاء الله. اسمعي لاله فاطمه، راجلك جلول كان من اعز الاصدقاء ديالي، ولكن اللي مات ما كيرجعش، والحي كيخصو يتمتع قبل ما يودع، والتمتع بالخيرات ديالو كيخص الناس تاهما يكونوا عايشين معاه. كاين هادشي اولا؟ ما فهمتكش السي حميده. انا غادي نفهمك بصراحة. أنا جيت طالب رغم نتزوج بك لالة فاطمة، قدام الله غتكوني مراتي، ولدك أحمد غادي يكون ولدي، وعاد الله عاد الله بيني وبينك ما خصك تخير معايا. ياش قلتي؟ ما تفكريش كثير لالة فاطمة. لا سي حميد لا، فاطمة فكر بنتي الله يرضي عليك. ما حنا ما راه عندها الحق، فكري وزيدي في التفكير. انا راه ماشي زربان، وقت ما جاوبتيني انا موجود. يلا قلت لك لا سي حميدة. وعلاش لا؟ علاش؟ انا انسان شريف محترم، سولي عليا الناس القبيله كلهم وغتعرفيني اش كنسوى. اما غير تجي وتقولي لا فكاين شي سبب. ما كاين حتى شي سبب سي حميدة. كيفاش ما عندك حتى شي سبب وانت كترفضي تزوجي بيا؟ ها سي حميده، كون كان عندي شي سبب باش نقول لك لا، كون كان عندي سبب اخر نقول لك ايه، ولكن راه ما كاينش هاد الشيء. انا من بعد المرحوم ما بقاش نتزوج، ما كنعرف شنو هو الزواج. ايوا ولكن الحياه راه ما كتطلبش منك باش. سي حميده الله يعاونك، فاطمة راه ماشي انت الاول ولا الاخر اللي ما قبلاتوش. فاطمة راه هي براسها ما عارفاش شنو باغيه. سمعي يا ام حليمه، انا ما بغيتش نتزوج بها الا لسبب واحد، هو راجلها الله يرحمه دار فيا خير عمري ما ننساه، عتقني من الموت، هادشي اش بغيت نتزوج بها. يوم اللي ما مكتبش ما مكتبش. الله يخلصك اسيدي على نيتك. كاين بس باينه ما غادياش تقولي لي زيد، ولكن عندي واحد جوج كلمات ما بغيش نقولهم حدا الباب. انا
انا راه ما جيت هنا تعرف الدريس ما كاينش. فهمينيش غلط ام حليم، راه الهضره اللي بغيت نقول ما بغيتش الدريس يكون حاضر لها. وشني هاد الهضره اللي خصنا نشاركوها ما يكونش حاضر فيها دريس؟ الزواج ام حليم، فاطمه انا بغيتك على سنه الله ورسوله. اش قلتي؟ اش قلت فاش؟ اش كيقول لك راسك؟ عاجبك راسك؟ والله ما عرفت مالكم معايا. انا من نهار ما خويا جلو الله يرحمه انا رد البال سيدي احمد ولا لا فاطمه، والله كون عرفت شكون اللي قتلو ما نخليه على وجه الله. ولكن انت كتشوفي الله غالب يا براسهم ما عرفوش، ما عرفش علاش كتكرهوني. انا اش درت لكم انا الزاهيه مالها الزاهيه فاطمه اللي وحداني وخاصه الراجل اللي حافظ عليها بارك عليها وحداني، باقا صغيره واللي مات مات واللي باقي صغيره هي باقا الحياه قدامها مات. قولي شكون ليما فاطمه؟ تق الله، تق الله في راسك وفي هذيك المراه، واتق الله في نوعتنا بالتقار. وتي ما عرفت ما هي سكتات ما قالت والو، هي بغات وتي مالك؟ علاش مانعها ومحرم عليها حياتها؟ علاش ما بغيتيهاش تتزوج؟ علاش؟ نقدر نعرف علاش؟ ولا شنو زعما دريس؟ يو شنو؟ راجل قدو قداش جالس مع مرة ما مجوجاش شنو زعما؟ اسمعي لالا والله ما تجوج بيها تنوض عليكم النحل. ومن الغدا بغيت الجواب يكون عندي. ولا راه الفضيحة على كل شيء. اش هاد الكاموني ما بغاش يتفرق معنا؟ ها؟ صافي بانت لي الفرق ما بغاش هي ما بغاتش. ولا ما بغاتش وليدي راه أنت اللي ما غاديش يخلوك في الثقة. أنا اللي غادي نعرف اليوم. شحال قلت؟ هذوك الناس راه ما يعرفوا لا ربي ولا عبده. ويبعدوا علينا صافي ما بانت لهم غير فاطمه، يعطيوها التيقار يخليوها اللي فيها يكفيها. حتى راسك وليدي هذاك كاموني راه غدار، راه موت وحده اللي كاينه في الدنيا ولا صافي ولا شافي صحاب راسو شال الناس كاملين. وفاطمه راه ماشي بوحده، ما حدا معانا. الا قرب شي واحد لهاد الدار مره اخرى راه ما يلوم غير راسو والهجم كيموت شعر. دريس تزوج بيا. شنو هادشي كيفاش طالعين انتوما خدامين شويه عليكم؟ شنو؟ تقربت السكه تلقى مع السكه عادي تبدا تعيا ليا ولا شنو؟ لاق راسك اسير. يلا حسام لاق راسك. شنو وعد هذاك دريس؟ شنو غنبقى كيبان؟ ها؟ دريس قال سمع لي ما بيتا نزلت عليه مرة من السما. وك دريس ضربها البارح في الزويجه جوجو تا الرجال ما بقاش شميت. طلق راسك اسمي يلا. وكون عرفتي بعدا هي بي من تزوج والله ما تيق. وين من تزوج؟ فاطمه. شكون فاطمه؟ شكون فاطمه؟ فاطمه الرجال.
ماشي الخاطر يا امي، ماشي الخاطر. بصف الليل ما يبيك وجع. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. محمد خصك تعرف أولدي. عارف كل شيء، الخبار راه في راسي. تعلمت بزاف ديال الحوايج في المدينة. اللي بغى يخدم ويدخل سوق راسو كاينه بلاصتو، واللي بغى المشاكل والصداع حتى هو بلاصتو كاينه. إيه ولكن بزاف أولدي تعطلتي وخبارك تقطعت علينا. أمي مسك ما بقاتش عارفه شنو دير. شحال من مره صيفط عمك دريسي قلب عليك في المدينه ولكن ما عمرو ما لقاك. والو بحال كتقلب على بره في التبن. لقيت واحد الخدمه دات لي وقتي كامل. ولا عمي دريس كدير انت مع الخدمة؟ عمك دريس من نهار جوش بيه جروا عليه من الخدمة. كيف جروا عليه؟ والو هذاك الكاموني من اللي ولا الشاف ديال الشانتي اتغاو تجبر ما بقى قدو حد. ما عطاوك شي تعويض؟ هاوديش من تعويض، حمدنا الله غير من اللي فكنا من هذاك المنحوس ديال لا هو ولا شره. كبرت وتهلكت قبل الوقت، كنت عارف بزاف ديال الحوايج غادي يوقعوا، حتى شي حاجه ما تبدلات. احمد ما تبدلش، الغضبه هي الغضبه. اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا ها انت الدوار كيف ما خليتيه باقي، تا حاجة ما تبدلت فيه. الناس مساكن هنا كيضربوا في تمارة وصف، والو اللي هي تبدلت ما تبدلت، لا حيوط لا بنادم لا كل شيء. هضر لي على بو اش غادي نقول لك. جلوا الخوي الله يرحمه، كان رجل مزيان، الناس بحاله قلال، كان مسكين ما يبغي يغش ونفسه حار وما فيش تحرميت. هذا شي علاش الناس ديال الدوار كلهم كانوا كيبغي. وانت مالي؟ انا با كان صاحبك. ايه كان صاحبي، وكنا اكثر من الصحاب كاع، ما كناش كنتفارقوا. هربت من هاد الدوار باش ننسى ولكن ما قدرتش. بحال غير البارح كنت صغير ما عارف والو، ما قدرش ندافع عليه، باقي كان عقل كنت جالس نلعب فاهم ما فاهمش، ما عرفتش اش دار ليهم با وشنو درت ليهم امي، وانت شنو درتي ليهم؟ وعلاش هادشي؟ علاش على والو؟ احمد احمد اشنو بغيتي تقول؟ ولدي غنعرف فاش كتخمم. غاديش الحق حتى هنا يكون عندي با، بغيت حتى هنا نرجعو نلقاه جالس يتسناني وفرحان بيا بحالي بحال كاع قراني. خصني حقي في با اللي ضاع، خصني حقي في هاد السنين كاملة. حتى ولدي احمد راك ماشي غشمي، راك مفقه وعلى بال، وباك الله يرحمه وراه الله اللي عالم اش وقع ليه حتى جاي في راسو. با ما جاي في راسو، با قتلوه، وانا غادي ناخذ حقي بيدي حتى انت. ومالي انا؟
مالك انت؟ على با ما كانش خوك وصاحبك ولا غير تزوجتي مراته ونسيتي كل شيء، كلكم في الدوار نسيتو، ولكن انا ما حدي باقي حي عمري ما غادي ننسى. الله يهديك احمد اولدي، راه لجا كل واحد ياخذ حقه بيدور غنوليو في السيبه. انا السيبه سير للمدينه وشوف المحاكم باش عامره. كسلام حي الله يرحمه مسكين. جلول ما ماتش. كيفاش ما ماتش؟ اه مشى جلول، هو جا جلول. داكشي علاش انا هنا. يا متى جيتي هسه؟ جيت غير البارح. ولاش؟ تخلي المدينه والقهاوي واللعب وجاي لها الدوار تموت بالقهره. ما عندك ما تدير هنا. كيفاش ما عندهم ما يدير؟ انت راه عندهم موجي قابل هاس. انت تعباس الله يهديك، موها مسنيه امو راه مقابل ادريس، راه ما مخليها ناقصها حتى حاجه. ما عندك ما تدير هنا ولدي. عندي بزاف ما ندير عمي الكامولي. دوار تبدل، غبتي عليه سنين طويلة وما بغيتي شي تبدل. دور تبدلو وزناقيت وسخات، وعمرني ما عرفت باللي رجال تتبدل. رجعت لقيت امي حالتها حالة، كبرت قبل من الوقت، تهلكات ولات مبلية بالحضرة. ودريس، عمي دريس غير جالس وتيفكر، جراو عليه من الخدمة ومن الدنيا، هو تيخمم شنو غيدير. هادشي كامل هلكني في صحتي ومرضني. راه قاري زعما وعارف الوقت، الوقت غادي وكتصعب. الوقت ماشي غادي وكتصعب، الدوار خاصو يتعاود من الاول، خاصو يتقاد. ياك لاباس اولدي، مالك ملي دخلتي علينا وانت راسك سخون؟ شنو يصحاب لك؟ احنا ما فاهمينش، ما عارفين شنو وقع في هاد الدوار. ما تنساش بلي هاد الدوار هو اللي كبر فيه باك، وهاد الدوار هو اللي دارك راجل دابا. ولا صافي كبرتي، قطعتي الواد ونشفو رجليك. هذا ماشي ولدي، هذا عمر باك جلول ما كان كيحقد. جلول قتلوه، واش عرفتي شنو هي قتلوه؟ وانت ما عمرك ما غادي ترجعو، كتفهم؟ با جلول دابا تنسى، تزوجتي ونسيتيه. الله يهديك احمد اولدي. انا ما ولد حد، انا ولد راسي. ما جلول وارتحيتو، انتوما ما تتفكروكم.
لي جيب لي اش غنديروا هنا احمد تقولي شي حاجه طلق لي يدي وضرب معايا قد بداك ودير في هذه الحاله ما حشمتيش فك لي يديك انت راجل فك لي يديا احمد اش كنديروا هنايا ليش جايبني هنا احمد علاش مكتف لي يديا احمد ساعة من يبغي يدوي معايا يدوي معايا في الدوار اطلق لي يديا اطلق لي يدي يا احمد حشومة عليك غدرتيني يا احمد ياك ما حشوماش عليك انا قد باك ودير لي هاد الحالة غدرتيني يا ولدي احمد فك لي يديا اطلق لي يديا وهضر معايا يا احمد احمد اش باغي تقول لي هاديك الساعة هضر معايا في الدوار احمد احمد الموس شوبة انا بحال باك احمد جلو الله يرحمه كان بحال خويا ما كنت فارقش انا وياه سول غير بمك ولدي اللي كنت صغير ديما انا باك ما كنت فارقوش سولها هي تقول لك كل شيء انا عز ليا من خوتي احمد احمد لوح الموس من يدك لوح داك الموس راك ما تقدرش عليه واش باغي تدوز عمرك كله في الحبس وانت قتلتيني كاع واش غتقتل احمد عار خويا جلول تقتل عمك الكاموني هنا في هاد القلاد تقليني هنا بحال البيمه I'm in love.